خلودي. الله، ايوه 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 ايوه، هلا هلا ومهلي، وشرعنا يولي يولي يولي، هلا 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 هلا. خوش حمسة ربيان مسوين، عجيبة عجيبة عجيبة، واضح انها عجيبة صح؟ وايد حلو. خلودي اشوف شنو لابسة، شنو لابسة؟ الله، كله فرفالة فرفالة، فستان خلودي كله فرفالة. اشوف حالات الفرفالة، شوفيني شوفيني، هات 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 هات، الله كله فرفالة. حالات فنانة فنانة ما شاء الله، فنانة فنانة. ما يصير أحد، ما ترضى أحد يجيس راسي. ماما الحين أخليها تبكي. مستغربة. لا لا حليبي، وحناس الفناسة والله، الفلفالة فلفالة. والله الحين خلودي تمشط شعرها شطورة. الله، ايوه شنو هذا؟ بوشكن. يلا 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 تعالي انا اسوي شعرك شعرك، يلا. الله الله الله، تمشط شعرها. يعني على هال look امانه ما يبي له tutorial. الالوان هذه البنفسجيات، يلا انا اكيد في احد صكني عين. ردينا يا دي العين، نعطيك عين اي شيء عينك. انا كمتابع شنو استفيد من هاي السنابه؟ وامس شرينا مروحه انا وامين عشان لما اسوي tutorial الشعر يتطاير يصير فيديو كليب، عرفتوا؟ وتذكرون ال stand اللي يمسك التليفون عشان اذا بفتح live ولا بسوي tutorial. المهم شوف سمعوا شنو صار امس، زين دست عليه بالغلط ضاعت ملامحها. لازم اشتري لي واحد جديد. والله دست عليه بالغلط يا حرام، اكسر خاطري.